جميع العاملين هنا في النادي، من العاملين إلى اللاعبين إلى الإدارة إلى المدرب، وهذا طبعا عمل كبير قام به يورغن كلوب. طبعا اللاعبين كما تلاحظون هنا سيكون جيمس ميلنر سيمتد عقده لموسمين جديدين مع فريق ليفربول. دوره مهم جدا بالنسبة للفريق. كما ذكرت العلاقة القوية بين الجميع هي التي تجعل هذا الفريق يلعب بشكل ممتاز جدا. أيضا قد يضاف لهم اسم في شهر يناير، نعرف مينامينو اللاعب الياباني الذي يلعب بفريق RB سالزبورغ، قد يكون واحدا من لاعبي ليفربول القادمين طبعا في شهر يناير، وهو لاعب يتميز بكثير من المهارة وربما يناسب فريق ليفربول وأسلوب لعب فريق ليفربول. وأيضا كما تلاحظون طريقة التعاقدات التي يقوم بها ليفربول طريقة ممتازة جدا وبهدوء. اليوم المباراة مهمة طبعا بالنسبة لنجمنا محمد صلاح الذي يملك سجل ممتاز في مواجهة فريق واتفورد. سيكون من الممتاز بالنسبة له أن يسجل أيضا أهداف جديدة في مباراة اليوم في مواجهة الفريق القادم من لندن. لكن أيضا يجب أن نذكر بأن فريق ليفربول الذي سيشارك في مباراة اليوم هذه آخر مرة يكون فيها في ليفربول قبل توجه إلى الدوحة. غدا سيسافر إلى الدوحة ليصل إلى هناك ويشارك في كأس العالم للأندية، بطولة يتطلع لها طبعا الجميع هنا في مدينة ليفربول من أيضا الفريق، لأنها كما تعلمون البطولة الوحيدة التي يحققها ليفربول في تاريخه. إذا شكرا لك على هذا التقرير زياد من غرفة الملابس. لكن خبرني متى سيسافر ليفربول إلى الدوحة للمشاركة في كأس العالم للأندية، حيث يفترض أن يلعب يوم الأربعاء مباراة نصف النهائي؟ نعم استاذ ايمن، طبعا حسب الحديث مع المسؤولين الاعلاميين هنا في النادي سالتهم عن متى سوف تكون الرحله. سيسافروا غدا صباحا من مدينه ليفربول يتوجهوا الى الدوحه. نتوقع الطريق تقريبا في بعد ظهر توقيت دوحه او في المساء الممكن في توقيت دوحه سيكونون موجودين هناك. نعم، اذا شكرا لك زياد منصور من ملعب الانفيلد، وسنتواصل معك ان شاء الله في هذه الامسيه. ليفربول بصحة جيدة دكتور طارق، ليفربول متصدر، ليفربول قادم يشارك بكأس العالم للأندية وهو المرشح الأقوى للفوز بها. ليفربول تعاقد مع مينامينو الياباني، تخطى سالزبورغ إلى ثمن نهائي دوري أبطال أوروبا، جدد عقد المدرب كلوب. كل الأمور تبدو جيدة بالنسبة لليفربول قبل هذه المواجهة مع واتفورد. أجواء صحية في الأنفيلد، أجواء صحية في فريق ليفربول، أجواء نجاح وأجواء أيضا ما عدا فوز المحافظين في الانتخابات كما قال زياد منصور. وأجواء يعني لحصد البطولات. نعم. يوم الثلاثاء عنده مباراة في الصف الثاني، وصرح كلوب أنه سوف يشارك في الصف الثاني في مباراة الكأس أمام أستون فيلا، كأس محترفين. نعم. بالصف الثاني وبالمساعد مدرب. نعم، مساعد مدرب. هي بطولة ثانوية بالنسبة له. سوف يأتي إلى الدوحة لبطولة أندية العالم، متصدر الدوري من غير أي خسارة. لكن تصرف غريب الاتحاد الإنجليزي، يعني نادي مشارك في بطولة أندية العالم يلعب يوم 18 يعمل له مباراة يوم 17 في انجلترا. هو يعني الاتحاد الإنجليزي لا يهتم لمشاركات الأندية في البطولات خارجية. احنا شفنا مواقف كثيرة الوحيد في العالم. نعم، مواقف كثيرة في الشامبيونز ليج أو في الدوري الأوروبي عدم إراحة الفرق. نعم. وبالعكس الدوريات الأخرى تريح الفرق. نعم. التي تشارك، وبالتالي هذه الأمور قد نوعا ما ترهق الفريق. ولكن كلوب يعي كيفية المداورة ما بين اللاعبين، وبدأت المداورة من 3 مباريات. بدأ الفريق ينقص لاعبين، وبالتالي هذه ظاهرة صحية لا تؤثر على أداء الفريق، لا تؤثر على الانسجام الموجود. يواجه فريق متذيل الجدول أمام واتفورد وبعناصر يعني بوجهة نظري متواضعة كأداء وكسجل بالنسبة لي أداء واتفورد. في المقابل مهمة تأهل للدور 16 انتهت في الشامبيونز ليج، تصدر الدوري. الفريق يمر في مرحلة ممتازة جدا رغم إراحة اللاعبين والمداورة، لكن يقدم مستويات ممتازة جدا، وبالتالي ليفربول يسير في خطى ثابتة للتصدر والابتعاد عن المنافسين. نعم. ومحمد صلاح الذي يبدو في الصورة كلما فكر أحد في نقده جاءهم بهدف لا ينسى. فعلا مباراة سالزبورغ الماضية كان ممكن صلاح يخرج فيها على الأقل هاتريك، ولكن ضيع فرصة، لكن سجل هدف التاريخ، هدف من أصعب، هدف تاريخي. تحدثت عنه الصحف والمواقع الرياضية كثيرا بصعوبة الهدف، وخصوصا هو بالقدم اليمنى. ما من شك ان محمد صلاح أداؤه هذا الموسم يعتبر أقل نوعا ما من الموسم الماضي حتى نسبة الأهداف، ولكن بيؤدي أداء رائع وعارف إمتى يرد على المنتقدين. أنا في وجهة نظري في أندية كتير في أوروبا في الفترة الأخيرة بتؤدي بشكل جيد. تستطيع أن تمدح برشلونة،
تستطيع ان تقول ابيات شعر في هذا الهدف. هدف صعب شوف جدا. من اي لاعب الكره، ولكن يبقى ليفربول هو الاقوى على مستوى اوروبا. انا شايف ان محمد صلاح كمان من خلال نقل يورجن كلوب له لمنطقه القلب، من خلال الشراكه اللي حصلت في بعض المباريات بينه وبين فيرمينيو وبينه وبين ساديو ماني، في الفتره الاخيره شفنا نبي كايتا في دويتو رائع بينه وبين محمد صلاح. هدف من اصعب ما يمكن، هدف زاويته مستحيله. انا شايف ان صلاح الحقيقه كل ما الضغوط بتزداد عليه بيقبل التحدي وبيقدم عروض جيده جدا. وانا شايف ان احنا محظوظين ان شاء الله بقدوم ليفربول الى الدوحه، وهنكون مستمتعين مع فريق الريدز واكيد مع النجم العربي المصري محمد صلاح. لان بطوله مهمه وهي تنقص ليفربول الحقيقه البطوله، لانه شارك مره واحده في 2005 وزي ما احنا عارفين ان هو خسرها. نعم. طبعا لو نظرنا الى اللاعبين الاكثر تسجيلا للاهداف في اول 100 مباراه لهم في الدوري الانجليزي الممتاز، نجد ان صلاح بات واحدا منهم. يعني ألان شيرر طبعا الهداف القياسي للبريمير ليج سجل 79 هدف في اول 100 مباراه، هذا رقم لا يصدق بصراحه. فان نيستلروي الهولندي سجل 68 هدف، سيرخيو اغويرو الارجنتيني هداف مانشستر سيتي سجل 64 هدف، ومحمد صلاح سجل 63 هدف في اول مباراه. ان يكون اسم صلاح موازي لهؤلاء او من ضمن هذه المجموعه هذا شيء كبير يا دكتور. طبعا بكل تاكيد هذا شيء يدعونا للفخر ايضا في صلاح ومحمد صلاح وادائه واستمراريه ايضا تسجيل الاهداف والتالق. المستوى اتفق مع هيثم ان هذا الموسم موسم لم يكن في نفس المواسم السابقه لصلاح، مستوى نوعا ما تهديفا واداء. لكن الاثر موجود، لكن هو يعني في تواجد يعني صلاح، ولكن ليس ببريق المواسم الماضيه، وهذا شيء طبيعي. العيون كلها عليه اصلا، وهذا شيء طبيعي. كل حفظه. الان لما تنظر ليفربول هناك عناصر يجب ان تضعها تحت المجهر ان اردت ان تجاري فريق ليفربول في المباراه، ومنهم طبعا صلاح. محمد صلاح يقدم مستويات ممتاز جدا، نزول مستواه في بعض المباريات هذا شيء طبيعي جدا، استعاده المستوى هو الاهم، وهذه المهمة بالنسبة لصلاح أن يتدارك هذا الوضع ويعود إلى مستواه الطبيعي. جدا شيء طبيعي جدا أن ينزل مستواه في مباريات ويعود تدريجيا، لأن الأساس موجود لهذا اللاعب، أساسه لاعب جيد ولاعب عنده إمكانيات ممتازة جدا، والتعاون الموجود مع الثلاثي في الناحية الهجومية يشكل خطورة لأي فريق يواجه ليفربول، وبالتالي هذه القوة اللي يمتلكها ليفربول، الانسجام ما بين الثلاثي وتألق كل لاعب على حدة. نعم. الآن دعونا نتحدث عن أشياء أخرى. نايجل بيرسونز الذي يعني تم التعاقد معه رسميا كمدرب لفريق واتفورد، وأيضا المدرب الآخر يورجن كلوب تم تجديد له حتى 2024. تقرير إبراهيم خضراء من لندن. بين الأول والأخير مسافة تصاغ بأحلام قمة وآمال تجنب السقوط. واتفورد ب9 نقاط فقط في زيارة لملعب الفريق الذي لم يفقد سوى نقطتين في 16 جولة مضت، لكنهم الآن بمدرب جديد نجح بخطف نقطة من ملعب أنفيلد مع ليستر سيتي قبل 5 أعوام في موسم تحدى به نايجل بيرسون الواقع ليحمي الثعالب من السقوط قبل موسم التتويج. We need to win games. At the moment, it's been very, very difficult to find winning situations. We've been unlucky on a couple of occasions. Talking to the players and staff, we feel that sometimes things haven't gone our way. Very dangerous to allow that type of a thought to be at the forefront of your mind. We have to change that ourselves. Yeah, we need to make some good luck, but as every other side in the world needs from time to time, you need a bit of luck. But we have to go into games with a positive intent, and we're the people that can change our fortunes. So that's the starting point for sure. في الوقت الذي تكتب فيه خطوات أولى لتجربة مدرب جديد، هناك من قرر الاستمرارية وصياغة رؤى جديدة بعد سلسلة من النتائج القياسية للريدز ارتفع سقفها الزمني ربما على الأقل حتى عام 2024 مدة العقد الجديد بين يورجن كلوب وليفربول. I'm really happy that we can be part of this wonderful journey for a bit longer. So we know about everything. We know that there will be
problems in the future, like they were in the past, like we have today. And but I think it makes sense that then somebody who knows the club helps sorting them. Then another guy has to do that, and then it's always like I think the club is in a good place, and we have the chance still to develop a lot of things, a lot of exciting things coming up. Obviously, with the new academy, with maybe a new stand and stuff like this. So there's still a lot to come. أمسية أنفيلد بين التفكير بخطوات أولى تبدو وعرة لضيف يبحث عن بصمة جدية جديدة في ملعب خرج منه في آخر 3 زيارات خاسرا بفارق 5 أهداف، وتخطيط لمستقبل تبدو ملامحه أكثر وضوحا من زاوية رؤية محمد صلاح لهدفه في شباك سالزبورغ. والأهم أولا الحفاظ على فارق النقاط قبل رحلة الدوحة بحثا عن تتويج عالمي أول. إبراهيم خضربي، إن سبورت، لندن. هذا هدف لا يمل من تكراره. دكتور طارق، لو تحدثنا عن نايجل بيرسون الآن مع فريق واتفورد، نايجل بيرسون في عام 2014-2015 تولى المسؤولية في ليستر سيتي. ليستر سيتي ما قبل رانييري والفوز ببطولة الدوري. ليستر سيتي كان وقتها يعاني وكان في المركز ال20 مهددا بالهبوط، وباقي 9 مباريات على النهاية. قادهم إلى المركز 14 ب7 انتصارات وتعادل وخسارة في 9 مباريات أخيرة، وأبقى الفريق في البريمير ليج مقدمة لفوز رانييري بالدوري بعد موسمين. يعني سجله جيد في هذه المراحل، مدرب تحت الضغط. نعم. مدرب خاض تجارب كثيره. طبعا اطلق عليه كلمه الهروب العظيم يعني تيمنا بالفيلم الشهير. نعم، يعني خاض تجارب كثيره في نيوكاسل، ساوثهامبتون، هال، وايضا ليستر، ديربي كاونتي ايضا في الشامبيونشيب، لكن الان يعود الى بوابه صعبه. نعم. وبوابه واتفورد. بس عنده وقت اطول ما كان عنده في 2014 مع ليستر. طبعا لغايه الان عنده يعني جزء كبير من النقاط يريد ان يحصل لكي يبتعد عن منطقه الهبوط، لكن هذاك الوضع كان مختلف عن هذا الوضع والعناصر مختلفه. جانب اخر، ملاك واتفورد خرجوا من الجانب اللاتيني، سواء ماتزاري، من كيكي فلوريس، من خافي غارسيا، من سيلفا، من اسماء خافي، ايضا رجع الى كيكي فلوريس. الان تعاقد مع مدرب انجليزي، لانه يعلم في هذه المواقف مدرب من يعرف خبايا هذا الدوري بامكانه ان ينقذ الفريق. نعم. الان مهمه هذا الرجل هو انقاذ واتفورد من السقوط. نعم. الى الشامبيونشيب وابقاء في البريمير ليج. استلم المهمه كيك فلوريس، لم يوفق في عمله، وبالتالي لجأ الى المدرسه الانجليزيه لكي يحاول ان يبقي فريق واتفورد في البريمير ليج. مهمه صعبه للامانه، في المركز ال20 متذيل الجدول، بعيد، يعني اتكلم عن عنده فقط 9 نقاط، بحاجه الى عمل كبير جدا ليصل الى سقف ال40 نقطه او 41 نقطه، وبالتالي يجب عليه ان يعمل بصوره دقيقه جدا، لان اي نقاط يعني يفتقدها الفريق سوف تكون مشكله كبيره جدا. على الورق والمنطق والعقل يقول ان هذه المباراه هي لليفربول بدون ادنى شك. وفي اخر 3 زيارات نهزم بفارق 5. نعم. 3 مرات، هي ما حصلت 4 مرات بالتالي، يعني هذا فريق فارق 5 في الزياره يعني، لكن تفوق ليفربول كبير. نعم، هي من النقاط بكل تاكيد ان نايجل لم يحسبها في ضمن عمله. نعم. ولكن تبقى هي مباراه والمحاوله فيها متاحه بالنسبه للفريق. نعم. لو نظرنا لهذه الارقام لنايجل بيرسون مع ليستر سيتي، وهي التي مثلت الهروب العظيم من الهبوط من السقوط للدرجه الثانيه او الشامبيونشيب، كان ترتيبه ال20 وكان في نهايه الموسم في المركز ال14. كان قد لعب 29 مباراه وفارق الاهداف كان ناقص 21، اصبح ناقص 9، يعني تحسن زائد 12 هدف في اخر 9 مباريات، وكان وقتها في المركز الاخير ب19 نقطه. انهى الموسم ب41 نقطه لانه جمع 22 نقطه من اخر 9 مباريات، فاز ب7، تعادل بواحدة، خسر 1. كان ذلك امرا استثنائيا مع ليستر سيتي. الان باقي له 22 مباراه مع واتفورد، هل ينقذه وهو الذي يملك 9 نقاط في المركز الاخير؟ سنعرف ذلك في نهايه الموسم. الان سنواصل ان شاء الله بعد الفاصل. من البرازيل
تحلق عاليا وتقطع مسافات طويلة. أرسل الأموال عبر تطبيقنا إلى الحسابات البنكية أو نقدا حول العالم مباشرة إلى هولندا. هذا ما كان ينتظره الجمهور. الدور الثاني من كأس العالم للأندية فيفا قطر 2019. مونتري المكسيكي، السد القطري، اليوم حصريا على بي سبورتس 1. الدوري الإنجليزي الممتاز، أرسنال، مانشستر سيتي، غدا حصريا على قنوات بي سبورتس. مع إطلاق سهيل 2 ثاني قمر صناعي قطري، يمكنك الآن أن تكون أقرب إلى أرض الحدث الرياضي مع القنوات الرياضية المفضلة لديك. سهيل سات، فضاء لتحقيق رؤيتكم. طبعا شاهدنا المحيط الخارجي لملاعب ليفربول، وذا كوب هو اسم المدرج. هناك الملاعب الانجليزيه القديمه لكل مدرج، المدرجات منفصله عن بعضها في البنيان، كل مدرج له اسم. ذا كوب طبعا هو يعني المدرج الاشهر في ملعب الانفيلد، وفيه يجلس جمهور ليفربول المتعصب الالتراس. كابتن هيثم فاروق، يورجن كلوب جائزه مدرب الشهر، ماني جائزه لاعب الشهر، وإن كان ابتسامات يورجن كلوب خفت عن قبل، يبدو أن الهم كبر الآن، أصبحت الضغوط كبيرة، وهو في موسم قد يفوز فيه بكأس أندية العالم وبالدوري الإنجليزي الممتاز وهو بطل أوروبا. طبعا شيء طبيعي لما يقدمه ليفربول من عروض مميزة للغاية، ولما يقدمه النجم السنغالي ساديو ماني أيضا. نعم طبعا هنا يضحك مع الجائزة أكيد. فاكرين نعم. لما تولى تدريب ليفربول خلفا لبرندن روجرز، كان في أكتوبر 2015. أول موسم تقريبا أنهى بفرق كبير جدا عن الفائز بالدوري، فرق 21 نقطة، ولكن وصل فاينل اوروبا ليج ووصل فاينل الكاراباو كاب وخسر النهائيين. الموسم التالي حصل تطور بالفريق، ولكن انهى في مركز رابع بفرق 17 نقطة عن فريق تشيلسي، فريق أنطونيو كونتي. نفس الشيء بالنسبة لساديو ماني اللي بيعيش أفضل حالاته الفنية والمعنوية، وخصوصا بعد تصريح الأسطورة ليونيل ميسي لما قال إن ساديو ماني يستحق الجائزة ومن العار إن هو ينهي في مركز رابع. أنا شايف ان هذا الموسم ساديو ماني متفوق بشكل كبير جدا. يورجن كلوب زي ما المدير الفني او اللاعب بيتطور، المدير الفني بيتطور. نتذكر اول موسم ليورجن كلوب كانت اكتر اصابات عضليه لفرق في البريمير ليج كان ليفربول، ولكن بعد كده حصل تطور كبير جدا. شايفين ازاي قدر يطور الفريق. ليفربول الافرج بتاع الاعمار 24 سنه، عنده في السكواد 14 لاعب تحت 21 سنه. اعتقد يستحق الجائزه، ودي ثالث مره ياخدها زي ما خدها في اغسطس سبتمبر. عمل كبير. لذلك لو نظرنا دكتور طارق الى الاعوام الاكثر فوزا لليفربول في الدوري الانجليزي الممتاز نجدها 2019، اقصد الاعوام الميلاديه، يعني في ظرف سنه واحده. لو نظرنا نجد انه في عام على سبيل المثال 2008 فاز ب 24 مباراه من اصل 39، في 2006 فاز ب 24 من 41، في 2018 فاز ب 27 من 37، الان في 2019 دكتور طارق فاز ب 28 مباراه من 34 وباقي له 3 مباريات حتى نهايه السنه، يعني ممكن يتخطى رقم 30 وهو رقم قياسي بكل الاحوال، من الان رقم قياسي. هذه اشياء جديده بالنسبه لليفربول. لا راح يتخطى يعني. نعم. راح يحقق رقم ايضا جيد يعني. كلوب كلوب يمر في مرحله الازدهار، وهذا اللي تكلمنا واشدنا بعمله منذ يعني مواسم، انه يقدم كره ممتازه وجميله، وهذه الارقام بكل تاكيد سوف تكون جديده في هذا الموسم. نعم، اذا دعونا نستمع المدربين اولا ماذا قال يورجن كلوب وايضا نايجل بيرسونز في النفق المؤدي الى ملعب الانفيلد، ثم نتعرف الى تشكيلتين بعد المدربين.
أعتقد أنها هي الخطة، ونعرف أن هناك عدد كبير يلعبون هذا المركز، وفي مباراة مهمة أمام برشلونة وفي شوط مهم كان في الشوط الثاني. أعتقد أن هذه أشياء جيدة، لا يجب أن نلعب بنفس الطريقة دائما، ويجب علينا أن نتأقلم وأن نقوم بأشياء جديدة في كل مرة. نعم في كل مرة، ولكن ليس بنفس اللاعبين. نحن لم نفكر كثيرا في هذه التشكيلة، وفقط ركزنا فيما نحتاجه اليوم، وحاولنا الاستعداد لهذه المباراة. كما تتخيل أنها مباراة صعبة جدا. نايجر هو مدرب معروف في البريمير ليج، غاب لعدة سنوات. لعبنا في مباراة ديربي قبل 3 سنوات ونصف، وفقط نريد كيف سيلعب، وشاهدنا مبارياته مع ليستر وقمنا ببعض البحث. اليوم لدينا تشكيلة ولا نعرف تشكيلتهم حتى الآن. بإمكانهم أن يلعبوا ب4-4-2 أو ب3 مدافعين في الخلف، أو 4-5-1 5-4-1. كل الأشياء ممكن. كان علينا فقط أن نركز في فريقنا، وهذا ما فعلناه. نعم أعتقد كان يجب علينا أن نأتي إلى هنا وأن نحاول ونؤكد أن يكون أداءنا يسعدنا. أنا إنسان واقعي، نعرف جيدا أنها ستكون مباراة صعبة جدا، ولكن ما أنظر وأتوقع من التشكيلة التي ستبدأ ومن يجلس على دكة البدلاء أن يلعبوا ويكونوا متماسكين في الفريق، وأيضا أن نظهر القيم الصحيحة. يجب علينا أن نعمل بجد لتصحيح هذه الوضعية في الموسم. لن يحدث ذلك بين يوم وليلة، ولكن يجب علينا يجب علينا أن نتحمل المسؤولية في أدائنا أيضا. إذا بعد المدربين ماذا عن تشكيلة؟ نبدأ بالضيف واتفورد هذه المرة. يعني 4-5-1. نايجل يلعب في حراسة المرمى فوستر، وخط الدفاع مريابا، كاثكارت، كافاسيلي وكيكو فيمينا كأربع مدافعين، دكوري وكافوي كلاعبي ارتكاز، ومنهم 3 لاعبين، جوليفو، مارك هيوز أو هيوز وسار. وفي الناحية الهجوم ديني رأس الحربة الهداف بالنسبة نعم. طيب نرجع لليفربول المضيف، ماذا عن تشكيلته كابتن؟ يورجن كلوب بيبدأ بأليسون في حراسة المرمى بيعود النهارده. الكسندر ارنولد بيلعب كرايت باك النهارده. جوميز نتيجه لاصابه لوفرين واصابه جول ماتيب بيلعب جنب فان دايك. جيمس ميلنر بيلعب كليفت باك مكان روبرتسون. شاكيري في خط الوسط هو وهندرسون كابتن فريق مع فاينالدوم 4-3-3. والثلاثي الامامي محمد صلاح، فيرمينيو، بالاضافه الى ساديو ماني. اهم مميز ليفربول مفيش لعيب بيرجع بعد اصابه او بعد فتره من الغياب على مقاعد البدلاء الا بيؤدي اداء ممتاز اكنه بيلعب ريجولار. نعم نستمع قليلا. أجواء كثير قلق لأي منافس، خصوصا إذا كان في المركز الأخير أمام ليفربول متصدر الآن إلى ملعب الأنفيلد، والشوط الأول بين ليفربول وواتفورد، والتعليق الزميل خليل تابع. شكرا لي الزميل أيمن جادة، شكرا لضيوفك الكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، متابعي قنوات بي ان سبورتس، مرحبا بكم هنا في افتتاح مباريات الجولة رقم 17 من منافسات الدوري الإنجليزي الممتاز المتصدر، مع صاحب المركز الأخير في أنفيلد رود، حيث ليفربول يستضيف نادي واتفورد من خلال افتتاح مباريات هذه الجولة، تمهيدا بعد ذلك لسفره غدا صباحا إلى العاصمة القطرية الدوحة من أجل مشاركته
في بطولة كأس العالم للأندية بانتظار الفائز من مواجهة السد مع نادي مونتيري المكسيكي. المباراة التي ستلعب مساء هذا اليوم والتي ستحدد الطرف الآخر في المباراة الدور نصف النهائي الذي سيواجه فريق ليفربول يوم الأربعاء القادم بحول الله. الريدز ليفربول بألوانه التقليدية المعروفة في الجهة اليمنى يلعب بأليسون في حراسة المرمى ب4 تبديلات عن آخر مواجهاته في بطولة الدوري والتي كانت أمام نادي بورنموث وانتهت بثلاثية نظيفة. يبدأ مباراة اليوم ب4 تبديلات عن المباراة الماضية. أليسون في حراسة المرمى، فان دايك وجو جوميز، أرنولد في الجهة اليمنى، وجيمس ميلنر اليوم يلعب مكان اللاعب الاسكتلندي روبرتسون الذي لا يبدأ أساسيا في هذا اللقاء لكنه يجلس على مقاعد البدلاء من خلال هذه المواجهة. في المنتصف فينالدو ميندرسون، أمامهم ساديو ماني، فيرمينو بالإضافة إلى شاكيري، وفي المقدمة محمد صلاح. هذه تشكيلة المدرب يورجن كلوب التي يبدأ من خلالها هذه المواجهة. بينما في الجانب المقابل نيجل بيرسون المدرب الجديد على كرة القدم في هذا الموسم على وجه التحديد هنا مع نادي واتفورد. ثالث مدربي واتفورد في هذا الموسم يبدأ ببين فوستر في حراسة المرمى، كاباسيلي، كاتكارت، ماريا با في الجهة اليمنى، كيكو فيمينا في الجهة اليسرى، أمامهم كوبوي بالإضافة إلى دوكوري واللاعب ويل هيوز، ديلوفو واسماعيل السار، وفي المقدمة قائد الفريق المهاجم ديني. هذه تشكيلة فريق نادي واتفورد صاحب المركز الأخير برصيد 9 نقاط فقط من أصل 16 مباراة لعبها، حقق من خلالها انتصارا وحيدا فقط كان على حساب نوريتش سيتي صاحب المركز قبل الأخير، و6 تعادلات الحصيلة ب9 نقاط. بينما في الجانب المقابل الفريق الذي لم يخسر هذا الموسم تعادل مرة واحدة فقط كانت أمام اليونايتد هنالك في أولد ترافورد، ونجح في تحقيق الانتصار في 15 مواجهة ليواصل سلسلة نتائجه الإيجابية في الفترة الأخيرة. كرة بمحاولة في منطقة الجزاء عن طريق الإسباني ديلوفو، يلعب الكرة والمحاولة الماضية اصطدمت في حكم المباراة، وبالتالي حكم المباراة تعطي من خلال استمرارية اللعب. تعود مرتدة سريعة وصلت إلى ساديو ماني، تغيير كامل اتجاه اللاعب من ساديو ماني، لكن حارس المرمى بين فوستر في المكان المناسب يتصدى للكرة العرضية الماضية من السنغالي ساديو ماني. بمعنويات كبيرة جدا يدخل أجواء هذه المواجهة بعد التصريح الذي صدر من ليونيل ميسي الذي كان قد رشح ساديو ماني في المركز الأول كأفضل لاعب في عام 2019، وذكر بأنه تفاجأ بوجوده في المركز الرابع وهو مركز لا يليق أبدا بما قدم ساديو ماني خلال منافساته الموسم الماضي، وأيضا بمعنويات الفوز بجائزة رجل اللاعب الشهر في كرة القدم الإنجليزية. يدخل ساديو ماني وهو أكثر اللاعبين تسجيلا للأهداف مع ليفربول في هذا الموسم، يأتي بعد ذلك خلف محمد صلاح 9 أهداف لساديو ماني 3 لمحمد صلاح. محمد تصل الكرة عن طريق محمد صلاح الآن إلى ساديو ماني، إبعاد الكرة والمحاولة الماضية عادت بعد ذلك في الجانب المقابل، لكن فيرجيل فان دايك في المكان المناسب إلى فينالدو. تغطية تأتي عن طريق اللاعب الفرنسي الحاضر في منتصف في ملعب واتفورد، والحديث عن اللاعب كابوي هو من يبعد الكرة والمحاولة تعود في الجانب الآخر مرتدة من الجهة اليسرى لمصلحة الفريق الضيف الذي يسعى بكل تأكيد لتحقيق نتيجة إيجابية في هذه المواجهة. وأي نتيجة غير الخسارة تعتبر مفاجأة بالنسبة لعشاق ومتابعين كرة القدم الإنجليزية، بحكم أن واتفورد صاحب مركز أخير في بطولة الدوري وأن ليفربول يمر بفترة. كرة بمحاولة خطيرة جدا، خطيرة. الكرة الماضية مرت من أمام ديني، لا زالت مستمرة إلى ديلوفو، عادت المحاولة من جديد داخل منطقة الجزاء، لكن فان دايك في المكان المناسب. فيرجيل فان دايك يتدخل ويبعد الكرة والمحاولة إلى خارج أرضية الملعب. هذه محاولة بشكل مثالي جدا وعرضية رائعة مرت من أمام القائد ومهاجم الفريق ديني. بينما هنا نيجل بيرسون ثاني موسم له في البريمير ليج،
أول مواسمه وتجربته الأولى كانت مع ليستر سيتي، نجح من خلالها في إبقاء الفريق على مستوى أندية البريمير ليج، وحقق من خلالها نتائج مميزة جدا بعد أن كان هو من صعد مع الفريق من الدرجة الأولى إلى البريمير ليج موسم 2013-2014، وبعد ذلك مهد الطريق لمعجزة ليستر التي تتحقق بتحقيقه للقب بطولة الدوري. غادر الأمور بعد ذلك ليعود مرة أخرى الآن إلى تشكيلة واتفورد ويقود للمباراة الثانية على التوالي. كرة بمحاولة من وصلت إلى فيرمينو، لم يأتي الاستلام بالشكل المطلوب. البرازيلي فيرمينو روبرتو في اللقطة الماضية والكرة بعدت من أمامه، تحولت بعد ذلك بصافرة تأتي وخطأ لمصلحة واتفورد. هذه الكرة بالكعب مثالية جدا وصلت إلى فيرمينو، لكن بعد ذلك التغطية والإبعاد صافرة من حكم المباراة أندري مارينار، خطأ لمصلحة الفريق الضيف. خطأ عند بين فوستر حارس مرمى واتفورد، الرجل الذي اهتزت شباكه من خلال منافسات هذا الموسم في 30 مرة، لكن بالرغم من أنه في المركز الأخير الآن لا يعتبر أضعف خط دفاع على مستوى منافسات بطولة الدوري. 34 هدف في مرمى نوريتش و35 هدف في مرمى ساوثهامبتون، أضعف خطوط الدفاع في منافسات بطولة الدوري. يأتي في المركز الثالث واتفورد صاحب المركز الأخير. أمامية الكرة طالت على جيمس ميلر، تحولت إلى خارج أرضية الملعب، والكرة بعد ذلك إلى رمية تماس لمصلحة الفريق الضيف واتفورد له 12 زيارة سابقة خلال السنوات الماضية، وتاريخ مشاركاته في بطولة الدوري الإنجليزي من خلال السنوات الماضية حقق انتصار وحيد فقط في هذا الملعب، كان موسم 99-2000 في الجولة الثالثة عندما نجح بالفوز بهدف مقابل لا شيء في ذلك اللقاء الذي كان وسجل حالة الانتصار الوحيدة لمصلحة واتفورد على أرضية أنفيلد طوال مشاركاته في بطولة الدوري الإنجليزي. باستثناء ذلك فليفربول نجح في تحقيق الانتصار في 11 مرة من أصل 12. 24 مباراة في المجمل العام ما بين الفريقين، 18 انتصار لليفربول، 4 انتصارات لواتفورد، حالتي تعادل فقط خلال السنوات الماضية، وبالتالي من المنتظر أن يستمر ليفربول في تحقيق سلسلة نتائجه الإيجابية خلال الفترة الماضية على أرضية ميدانه على وجه التحديد، ويصل إلى الانتصار رقم 16 بالفوز على صاحب المركز الأخير واتفورد. كرة بمحاولة في الجهة اليمنى، ملعوبة وصلت إلى محمد صلاح، لمسة وعودة بالكرة الماضية عن طريق القائد هندرسون، أو هذا اللاعب نعم هندرسون هو من مرر الكرة، لكن عادت في الجانب المقابل مرتدة لمصلحة ليفربول، وصلت إلى روبرتو فيرمينو السويسري شاكيري. الأمور الآن في منتصف في ملعب المباراة، فينالدوم يبحث عن من يجد جيمس ميلنر في الجهة اليسرى، عودة بالكرة للقائد الآن فيرجيل فان دايك يبحث عن التمرير، كرات ملعوبة، حضور يأتي لمصلحة ليفربول، تمريرات حاضرة ما بين اللاعبين. كرة بمحاولة وصلت إلى شاكيري، البحث عن العرضية الآن من الجهة اليمنى، لكن أيضا تغطية دفاعية وإبعاد في اللقطة الماضية، عرضية تأتي والكرة بعد ذلك أبعدت وتخلصت، وصلت إلى خارج أرضية الملعب. رمية تماس لأصحاب الدار تلعب بشكل سريع عن طريق الهولندي، يتركها إلى مواطنة، وصلت إلى فيرجيل فان دايك، المحاولة ملعوبة في الجهة اليسرى، ساديو ماني، لمسة بعد ذلك وصلت عن طريق من المتقدم الآن جيمس ميلنر. لا يبدأ اليوم على مستوى التشكيلة الأساسية من خلال هذا اللقاء ومن خلال أحداث هذه المواجهة والحديث عن الاسكتلندي روبرتسون، لكن في الجانب المقابل يبدأ اللاعب جيمس ميلنر هنا في هذا اللقاء في الجهة اليسرى، ويستمر أيضا بوجود اللاعب اللي هو ألكسندر أرنولد في الجهة اليمنى. كرة تصل إلى جيمس ميلنر، عرضية في منطقة الجزاء سهلة،
هذه كرة جيمس ميلنر لكن سهلة عند حارس المرمى بين فوستر. هذا كاباسيلي المدافع البلجيكي في خط دفاع نادي واتفورد. مهمة صعبة جدا، أمر طبيعي بحكم مواجهة الفريق المتصدر، لكن أيضا لا يمنع دائما بعد تغيير المدرب أن تتحقق النتائج الإيجابية. ردة الفعل كانت في المواجهة الماضية بالنسبة لواتفورد على أرضية ميدانه أمام كريستال بالاس، على الأقل نجح في الحصول على نقطة. يعلم تماما بأن نقطة في مواجهة اليوم ستكون بمثابة الدافع المعنوي الكبير قبل مواجهة اليونايتد في الجولة القادمة هنالك على أرضية ملعب الفيكارج رود، ثم بعد ذلك شيفيلد، ثم أستون فيلا. مباريات ممكن ينجح من خلالها واتفورد على الأقل تدريجيا في الصعود على مستوى جدول الترتيب، وبالتالي مواصلة الظهور في أندية البريمير ليج بعد أن كان حاضرا في الموسم الماضي واللي قبله وبالتالي يستمر حضوره خلال السنوات الماضية بشكل مستمر. يستمر حضوره بشكل مستمر واتفورد منذ موسم 2015-2016 واليوم للموسم الخامس على التوالي. الكرة المحاولة وصلت أمامية وابعدت من أمام محمد صلاح. عادت الكرة بعد ذلك مرة أخرى عن طريق اللاعب فيرجيل فان دايك، لمسة إلى أندرسون، أمامية ملعوبة، محاولة الوصول إلى محمد صلاح، لكن أيضا طالت الكرة على محمد إلى حارس المرمى بين فوستر. حضور جيد لمحمد في مواجهاته أمام نادي واتفورد خلال السنوات الماضية. لعب 5 مباريات ضد واتفورد، سجل 6 أهداف. محمد صلاح 5 مباريات سجل فيها 6 أهداف، لم يسجل أكثر في مرمى أحد الأندية الإنجليزية إلا في مرمى توتنهام 7، وفي مرمى بورنموث أيضا سجل 7 أهداف. وبالتالي لو سجل في مباراة اليوم، وهذا أمر مرشح بشكل كبير جدا، سيصل إلى 7 أهداف في 6 مباريات في مرمى واتفورد، الرقم الذي يعني بأن واتفورد واحد من أفضل الشباك التي يحبذها محمد صلاح، لم يكن أفضلها على الإطلاق. كرة من فان دايك أمامية في الجهة اليمنى، شاكيري يلعبها طويلة، وصلت في الجانب المقابل إلى جيمس ميلنر. استلام من جيمس إلى ساديو ماني. ماني يبحث عن التقدم، يدخل إلى منطقة الجزاء لمحمد صلاح وبعدت الكرة. انطار، لكن أيضا في يعني نهار مشمس هنا في مدينة ليفربول، حيث مواجهة واتفورد وليفربول في افتتاح مباريات الجولة 17 من منافسات الدوري الانجليزي. وضعية يعني بدرجات حرارة متدنية حقيقة في مثل هذا التوقيت في انجلترا وفي مجمل دول اوروبا، والامر ينطبق ايضا على مدينة ليفربول عموما. امطار في المدينة من اجل الهدف الاول. يتقدم فيرجيل فان دايك الان الذي يبحث عن كرة راسية، عنده هدفين في الموسم الماضي في شباك واتفورد. يبحث الان عرضية كرة الماضية ملعوبة، لكن ايضا طالت وبعدت الى خارج ارضية الملعب، وصلت الى رمي التماس. رمي التماس لمصلحة ليفربول. هذه الكرة والمحاولات الماضية والتغطية الدفاعية الابعاد ياتي في التوقيت المناسب، والكرة بعد ذلك الى رمي التماس. تعود المحاولة من جديد في دائرة المنتصف، وصلت الى جو جوميز، لمسة الى هندرسون، محاولة في الجهات اليمنى عن طريق ألكسندر أرنولد. جوميز مرة أخرى 73% نسبة الاستحواذ في الدقائق وفي الربع ساعة الأولى منذ بداية أحداث شوط المباراة الأول، والأمور لا زالت مستمرة بنتيجة التعادل السلبي ما بين الفريقين. نعلم تماما وكما ذكرت خلال لقاءات الفريقين تاريخيا هنالك تعادلين بنتيجة 3-3 في مرة موسم 2017-2018 في ملعب واتفورد، ومباراة انتهت بنتيجة
التعادل الإيجابي أيضا خلال السنوات الماضية عن طريق لقاءات الفريقين في منافسات بطولة الدوري بهدف لهدف في عام 1985. هذين التعادلين الوحيدين في تاريخ لقاءات الفريقين. اليوم هل يكون تعادل ثالث أم أن ليفربول يواصل تألق؟ لم يخسر إلا مرة واحدة في هذا الملعب وفاز في 11 لم يسبق له وأن تعادل في أرضية ملعب أنفيلد مع واتفورد. كرة بمحاولة ملعوبة في منطقة الجزاء، ساديو ماني أبعدت الكرة الماضية، لمسة يد تأتي لكن القرار من حكم المواجهة أندري مارينر بوجود لمسة اليد على اللاعب يبدو ساديو ماني. لمسة اليد على ساديو ماني، هذه الكرة نعم لمسة يد واضحة، وأندري مارينر يعلن من خلالها عن وجود الخطأ لمصلحة الفريق الضيف واتفورد في منطقة جزاء. أندري مارينر بالمناسبة هو الحكم الذي أدار آخر مباراة خسر فيها ليفربول على أرضية ميدانه. مارينر كان حكم مباراة كريستال بالاس التي خسرها ليفربول هنا في هذا الملعب يوم 23 أبريل من عام 2017، وبالمناسبة كانت آخر خسارة للريدز في أرضية ميدانه في بطولة الدوري منذ ذلك التاريخ. وليفربول يواصل مبارياته المتتالية 48 مباراة من دون أي خسارة على أرضية أنفيلد، ويستمر الرقم اليوم إلى المباراة رقم 49 فيما لو نجح فريق ليفربول في أن يواصل نتائجه الإيجابية. آخر 15 مباراة 15 فوز على التوالي هنا في أنفيلد على مستوى بطولة الدوري منذ التعادل من أمام ليستر سيتي بهدف لهدف في الجولة رقم 26 في الموسم الماضي، الجولة التي حرمت ليفربول بشكل كبير من الفوز بلقب بطولة الدوري. كرة بمحاولة ملعوبة في الجهات اليمنى، طالت على ديلوفو، تحولت إلى خارج أرضية ملعب، ركلة مرمى عند الحارس البرازيلي أليسون بيكر. هذا ديلوفو أكثر لاعب ساهم في إحراز الأهداف في تشكيلة واتفورد، سجل هدفين، صنع هدفين، بينما في الجانب المقابل أرنولد هو أكثر من صنع الأهداف في تشكيلة ليفربول، هو من يلعب الكرة الآن في الجهات اليسرى، يبحث بكل تأكيد عن مين؟ عن روبرتسون ثاني أكثر اللاعبين صناعة للأهداف برصيد 5، ماني أكثر لاعب سجل ب9، صلاح ثاني أكثر اللاعبين تسجيلا للأهداف برصيد 7، من يتصدر هدافين الدوري الإنجليزي جيمي فاردي برصيد 16 هدف، يستعيد ذكريات التألق والتتويج باللقب، ويقود فريق ليستر مع مدربه روجرز إلى المركز الثاني إلى حتى هذه اللحظة خلف ليفربول بفارق 8 نقاط. يأتي بعد ذلك تامي أبراهام وأوباميانج ولكل واحد منهم 11 هدف، راشفورد ب10، أغويرو، إنجز وكين وساديو ماني ولكل واحد منهم 9 أهداف. كرة بمحاولة لمصلحة ليفربول، ندخل إلى أجواء الدقيقة رقم 19، التعادل السلبي لا زال مستمرا ما بين الفريقين، محاولة تصل إلى فيرجيل فان دايك، لمسة إلى جو غوميز، أمامية من شاكيري لكن أيضا تغطية وإبعاد في توقيت مناسب. تعود المحاولة من جديد، اصطدمت في كاباسيلي، أمر جيد جدا بالنسبة للمدرب ميغيل بيرسون بأن في المباراة الماضية على أقل تقدير حافظ على نظافة شباكها التي دائما ما كانت تهتز خلال 15 مباراة من منافسات هذا الموسم، يوقع هدفين في المباراة الواحدة، لكن نجح في الجولة الماضية من الخروج بنتيجة التعادل السلبي أمام كريستال بالاس. 20 دقيقة إلى الآن متعادل سلبيا أمام ليفربول في أنفيلد. إسماعيل أسار السنغالي يلعب الكرة والمحاولة الماضية وصلت من كابوي في الجهة اليسرى، ديلوفو يبحث عن التقدم مع ألكسندر أرنولد، يبعد الكرة إلى خارج أرضية الملعب، الكرة وصلت إلى ركلة ركنية الآن على يمين حارس المرمى.
هذا ديني بعيد تماما عما فعل وقدم في الموسم الماضي. ديني حتى هذه اللحظة لم يسجل إلا هدفا واحدا. وضعية هجومية ليست بالشكل المطلوب بالنسبة لنادي واتفورد من خلال منافسات هذا الموسم. 9 أهداف فقط. إذا ما كنا نتحدث عن أن ليس بأضعف خطوط الدفاع في بطولة الدوري، على أن واتفورد أضعف خط هجوم 9 فقط في 16 مباراة. وضعية ليست بالجيدة، لذلك هنالك فارق أهداف 21 هدف هو الأكبر ما بين أندية البريمير ليج. ماينس 21 هدف بالنسبة لواتفورد، دلالة على أن الهجوم دائما ما يصنع الفرجة والمتعة. نعم يسجل الانتصارات، لكن أيضا في كثير من الأحيان الدفاع مطلب من أجل تحقيق البطولة. كرة تصل إلى فيرجيل فان دايك. محاولة تعود من جديد لمصلحة الهولندي، ملعوبة في الجهات اليمنى. هندرسون يبحث عن التقدم. شاكيري إلى فينالدوم، عودة بالكرة مرة أخرى بأقدام ألكسندر أرنولد إلى فيرجيل فان دايك. ساديو ماني، جيمس ميلر في الجهات اليسرى. ساديو ماني ينطلق الآن، يتوغل يلعب الكرة العرضية، وصلت إلى روبرتو فيرمينو، لا زالت في منطقة الجزاء. تأتي تسديدة من هندرسون، علت العارضة، تحولت إلى خارج أرضية الملعب. ركلة مرة عن طريق القائد هندرسون. شوف الكرة والمرور بشكل مثالي جدا عن طريق اللاعب اللي هو ساديو ماني. بعد ذلك العرضية، لكن الإبعاد في التوقيت المناسب، والتسديدة لم تكن أبدا بالشكل المطلوب، تحولت إلى خارج أرضية ميدان. هذا كيكو فيمينيا لاعب الإسباني الموجود في الجهات اليسرى مع نادي واتفورد اللي كان يتميز في فترة من فتراته بكثرة اللاعبين الأسبان. هنا عمليات الإحماء لمجموعة من اللاعبين في تشكيلة فريق ليفربول. كرة محاولة تصل، لا تسديدة تأتي لكن إلى خارج أرضية الملعب. ويل هيوز يتقدم في اللقطة الماضية ويسدد بالقدم اليسرى، لكن إلى خارج أرضية الميدان. وصلت المحاولة بعد ذلك إلى ركلة مرمى. هذا إنذار بمثابة تهديد أول يأتي بأقدام هيوز من أجل يعني أن يعي تماما فريق ليفربول أن الأمور ليست بالسهولة التي كان ينتظرها جمهوره في مباراة اليوم، وأن الوضعية ليست بالسهولة التي كان يتوقعها الكثيرون من خلال أحداث هذه المواجهة. كرة تصل الآن وبعدت اللقطة الماضية، عادت مرة أخرى، وصلت إلى جو غوميز يلعب الكرة إلى ألكسندر أرنولد، إلى القائد هندرسون. فينالدو يتقدم الهولندي، لمسة في الجهات اليسرى عند مين؟ ساديو ماني يسدد، اصطدمت في المرة الأولى، عادت بعد ذلك مرة أخرى، وصلت إلى جيمس ميلر. عرضية تأتي من ميلر في منطقة الجزاء، لكن أيضا تغطية وإبعاد. تأتي الكرة بعد ذلك في تسديدة من اللاعب ساديو ماني إلى خارج أرضية الملعب، وصلت إلى ركلة مرمى. انذار يأتي على ويلي هيوز. هذه كرة ميلنر بانتظار معرفة الخطأ اللي ارتكبه هيوز. هذه الكرة اللي أنذر من خلالها ويلي هيوز هنا من خلال تدخله على اللاعب والقائد هندرسون، وبالتالي قرار مستحق من حكم المواجهة أندري مارينر بإشهار البطاقة الصفراء على اللاعب اللي هو ويل هيوز. مارينر من حكام الخبرة في الدوري الإنجليزي، من حكام الخبرة منذ موسم 2004-2005، يعني 15-16 سنة الآن في كرة القدم الإنجليزية. بالمناسبة اليوم يدير مباراة رقم 319، المباراة رقم 11 في هذا الموسم. كرة تصل إلى محمد صلاح الآن داخل منطقة الجزاء. محمد يبحث عن التقدم، ضغط يأتي، كرة بتسديد، لكن مرت في اللقطة الماضية، مرت على فينالدوم. هذه الكرة اللي لعبها محمد صلاح هدف في غاية الروعة وغاية الصعوبة، تناقلت
وسائل الإعلام في أوروبا بشكل كبير جدا تحدثت عن الصعوبة التي نفذ من خلالها محمد صلاح وأدخل فيها الكرة في شباك ريد بول سالزبورغ المساوي في المباراة المصيرية التي نجح من خلالها ليفربول في تحقيق الانتصار وصدارته للمجموعة التي كانت تضم أيضا بجوار كل من نادي نابولي وريد بول سالزبورغ. صدارة بانتظار القرعة يوم الاثنين القادم، بانتظار القرعة يوم الاثنين القادم بعد الانتصار 2-0 خارج الديار في سالزبورغ تصدر مجموعته، وبالتالي ينتظر القرعة يوم الاثنين القادم. قبل ذلك يوم غد صباحا ليفربول سيسافر إلى العاصمة القطرية الدوحة من أجل المشاركة في بطولة كأس العالم للأندية. يوم الأربعاء ينتظر الفائز من الساديو مونتيري مباراة في ربع نهائي كأس الرابطة الإنجليزية تأجلت، وبالتالي لن يكون حاضر. كرة بمحاولة ملعوبة عرضية وبعدت اللقطة الماضية، عادت المحاولة من جديد، وصلت إلى جيمس ميلنر، إلى ساديو ماني، ماني بالكعب إلى ميلنر مرة أخرى. الكرة بعد ذلك تصل إلى شاكيري، شاكيري عادت إليه المحاولة من جديد، تمريرات حاضرة، السيطرة موجودة، ضغط كبير، لكن حتى الدقيقة 27 غابت المحاولات الخطيرة عن المرمى وغابت الفرص الحقيقية للتهديف، غابت الفرص الحقيقية من أجل أول أهداف اللقاء. ممكن هذه أولها، وصلت إلى محمد صلاح، يدخل محمد، يتوغل، يسقط في أرضية الميدان، وأندري مارينر يشير باستمرارية اللعب، لا وجود للخطأ، لا وجود لركلة جزاء خارج أرضية الميدان، ركلة مرمى. هذه المحاولة اللي سقط من خلالها محمد صلاح، الكرة اللي سقط فيها محمد صلاح في أرضية الملعب، وهنا التدخل اللي كان ما بينه وما بين المدافع يبدو كاباسيلي، ما بينه وما بين كاباسيلي في لقطة الماضي. التحام عادي جدا لا يرتقي إلى أن يكون حاضرا بركلة جزاء، وبالتالي من وجهة نظر شخصية أرى بأن قرار حكم المباراة صحيح فعلا، لا وجود لركلة جزاء. تعود الكرة لمصلحة واتفورد، رأسية وإبعاد، عادت المحاولة من جديد، فينالدوم يحاول تغطية من كابوي في المكان المناسب، هو ودوكوري، وأمامهم أيضا ويل هيوز، وفي في اليسار إسماعيل سار، أو ديلوفو في اليمين إسماعيل سار، وممكن يشكلون بعض الخطر على مرمى أليسون. ولكن في نفس التوقيت المهمة الأكبر بالنسبة لهذا الثلاثي كابوي ودوكوري وهيوز هي المحافظة على يعني صلابة خط الوسط ومعاونة خط الدفاع من أجل استمرارية النتيجة بهذا الأمر المسجل حتى هذه اللحظة. لا يبحثون عن الانتصار، أمر طبيعي جدا، أمر طبيعي جدا، لكن أيضا في نفس التوقيت يحاولون قدر الإمكان أخذ المباراة إلى دقائق متأخرة جدا من دون أن يسجل ليفربول من أجل ازدياد الضغط على أصحاب الدار مع وصولنا إلى اللحظات الأخيرة من أحداث هذه المواجهة. دقيقة 29 والتعادل السلبي لا زال مستمرا. كرة تصل إلى الحارس البرازيلي أليسون، لمسة إلى ألكسندر أرنولد، فينالدوم، فيرجيل فان دايك، اندرسون إلى جو غوميز، مرة أخرى إلى فان دايك. أول ما تكون الكرة بحوزة لاعبي ليفربول مباشرة كل لاعبي واتفورد في ملعب، شوف خلاص الكل يتراجع، حتى ديني متراجع، ديلوفو متراجع، الكل من أجل مساندة دفاعية والمحافظة على نظافة الشباك. نلعب في نصف ساعة أولى في شوط المباراة الأول. كرة أبعدت في التوقيت المناسب من خلال اللقطة الماضية، بعد ذلك صافرة أو خطأ أو رمية تماس، طالت الكرة على اسماعيل سار، تحولت إلى خارج أرضية الملعب، رمية تماس. قائد واتفورد ديني يطالب بوجود خطأ، لكن حكم المواجهة
أشار إلى رمية تماس. تروي ديني صاحب 31 سنة، الرجل المتواجد منذ عام 2010 مع نادي واتفورد، وكان معه في أندية الشامبيونشيب قبل أن يصعد به إلى أندية البريمير ليج، ويواصل مشواره كما ذكرت للموسم الخامس على التوالي هنا ما بين الكبار على مستوى كرة القدم الإنجليزية، ويبحث بكل تأكيد عن الوصول بشكل أو بآخر إلى أن يكون حاضرا في مناطق الدفء والأمان، في مناطق الدفء والأمان من أجل الاستمرارية في بطولة الدوري خلال الموسم القادم. السنوات الماضية 13 موسم لواتفورد في أندية الكبار على مستوى إنجلترا. أبرز إنجازاته كانت المركز التاسع المركز الثاني موسم 82-83. أول موسم يلعب فيه مع الكبار موسم 82-83 واتفورد احتل المركز الثاني. كرة بمحاولة لمصلحة ليفربول وبعدت من أمام جيردن شاكيري. عادت الكرة بعد ذلك في الجانب المقابل مرتدة لمصلحة الفريق الضيف. هذه 3 محاولات لليفربول مقابل محاولة وحيدة فقط لمصلحة واتفورد من دون أي كرة على المرمى، وما بين احضان حراس المرمى بين فوستر واليسون لتستمر المباراة بنتيجة التعادل السلبي. ذكرت بأن واتفورد أبرز إنجازاته كانت موسم 82-83 عندما احتل المركز الثاني في بطولة الدوري، لكن في عهد البريمير ليج حقق المركز 11 في الموسم الماضي في مفاجأة كانت حاضرة ربما على مستوى أندية بطولة الدوري قياسا للإمكانيات التي يمتلكها هذا الفريق اليوم. وضعية ليست بالجيدة في المركز الأخير. مدربه هو المدرب الثالث في هذا الموسم. بدأ الموسم بالمدرب اللي هو كيكي أو خافي غارسيا. بدأ الموسم بخافي غارسيا، أقيل غارسيا في 7 من سبتمبر. جاء كيكي سانشيز فلوريس، أقيل فلوريس في 1 من ديسمبر. تم تعيين نيجل بيرسون الآن في ثاني مبارياته يبحث بكل تأكيد عن نتيجة إيجابية في مواجهة المتصدر ليفربول. يبحث عن كرة الآن، لكن فيرجيل فان دايك في المكان المناسب يتصدى ويبعد الكرة إلى خارج أرضية الملعب، والمحاولة بعد ذلك إلى ركلة مرمى أو إلى رمية تماس. هذه الكرة والعرضية الماضية خطيرة جدا لمصلحة فريق واتفورد عن طريق اللاعب الفرنسي دوكوري، لكن فيرجيل فان دايك خلصها إلى خارج أرضية الميدان. وصلت إلى رمية تماس الآن. المحاولات لا زالت مستمرة، الوضعية لا زالت قائمة. الكرة الرأسية الماضية أبعدت، العودة بعد ذلك من ساديو ماني، الرأسية من جيمس ميلنر، التصدي والإبعاد والاستعادة تأتي بأقدام اللاعب كابوي. وصلت بعد ذلك المحاولة عن طريق إسماعيل السار أمامية لمصلحة واتفورد في الجهة اليمنى. الانطلاقة من ماريا با عرضية داخل منطقة الجزاء، لكن جو غوميز يتصدى ويبعد الكرة تصل إلى خارج أرضية الملعب. رمية تماس لمصلحة الفريق الضيف. رمية تماس. نيجل بيرسون 56 سنة، درب ساوثهامبتون، ليستر سيتي، هال سيتي، ديربي كاونتي، ثم عاد مرة أخرى لتدريب ليستر في موسم 2015 أو 2014-2015 في الدوري الإنجليزي الممتاز، ونجح في إبقائه ليعود بعد ذلك ويتوج بلقب بطولة الدوري. كرة محاولة أمامية تأتي لكن إلى حارس المرمى أليسون. تصل الكرة إلى هندرسون، أمامية ملعوبة الآن. ساديو ماني يعيد الكرة إلى محمد صلاح، لكن أيضا تغطية وإبعاد تدخل في توقيت مناسب جدا يأتي من كارت. شاكيري إلى ساديو ماني، روبرتو فيرمينو داخل منطقة الجزاء، يلعب كرة اصطدمت تحولت إلى خارج أرضية ملعب. ركلة ركنية على يمين حارس المرمى بين فوستر. ركنية على يمين بين فوستر. بعض المباريات التي شاهدنا من خلالها
ليفربول في هذا الموسم أعطتك انطباع بأن هوية البطل حاضرة. مباريات كبيرة جدا شاهدناها من خلال هذا الموسم بالنسبة لليفربول، كان حاضر فيها حتى اللحظات الأخيرة عاجزا عن تحقيق الانتصار. في مباراة برايتون هنا على أرضية ميدان عموم الكرة المحاولة تصل عند حارس المرمى بين فوستر. في مباراة برايتون هدفين مقابل هدف، بالرغم من أن الفريق سجل في شوط المباراة الأول، لكن المعاناة كانت حاضرة بشكل كبير جدا خارج الديار أمام كريستال بالاس. هدف الانتصار يأتي من روبرتو فيرمينو في الدقائق الخمس الأخيرة خارج الديار أمام أستون فيلا. هدف الانتصار من ساديو ماني في الدقيقة 94 بعد ما كان أستون فيلا متقدما بهدف. روبرتسون سجل التعادل في الدقيقة 87، وبعد ذلك الانتصار في الدقيقة 94 في هذا الملعب. في الربع ساعة الأخيرة محمد صلاح يعني يحسم مواجهة فريق توتنهام في الأولد ترافورد. الدقائق الخمس الأخيرة آدم لالانا أمام شيفيلد يونايتد، المباراة التي انتهت بهدف في الدقائق العشرين الأخيرة. وضعية كانت حاضرة عموم الكرة بمحاولة ملعوبة خطيرة داخل منطقة الجزاء، فرصة تأتي الآن لكن إلى خارج أرضية الملعب. خطيرة جدا المحاولة الماضية، والكرة بعد ذلك إلى خارج أرضية الميدان، وصلت إلى ركلة ركنية. هذه المحاولة العرضية الماضية والتسديد لم تكن أبدا بالشكل المطلوب من دوكوري، وصلت إلى خارج أرضية الملعب. ركلة مرمى أو ركلة ركنية. ديلوفو سدد، اصطدمت في جو غوميز. يعلم تماما بأن دوكوري أضاع فرصة لا تضيع ولربما لن تتكرر في قادم أحداث هذه المواجهة. الحكم يتأكد من لمسة اليد، عفوية غير متعمدة قريبة المسافة جدا، وبالتالي لا وجود لركلة جزاء. تعود المحاولة من ركنية الآن، وابعدت عن طريق فينالدوم، وصلت براسية عن طريق ويل هيوز، عادت مرتدة بأقدام من ساديو ماني إلى محمد صلاح الآن يدخل إلى منطقة الجزاء. صلاح يلعب كرة حلال العقد ولكل مشكلة حل بأقدام صلاح. يسجل هدف التقدم. ضاقت فلما استحكمت حلقاتها بأقدام صلاح فرجت بعد ضغط من واتفورد. يسجل مو صلاح يتقدم لمصلحة ليفربول سريعة جدا من ثلاثي الرعب. بداها فيرمينو، وصلت بعد ذلك إلى من ساديو ماني إلى محمد صلاح، سدد صلاح. لا هدف التقدم يأتي بأقدام صلاح. دائما كلما ارتفعت الأصوات جاء من أجل إسكاتها، ولترتفع الآن في المدرج وتردد مو صالح يسجل هدف التقدم ويصنع الفارق. ابن النيل فرعون مصر الرابع أو إهرام مصر الرابع عفوا، وأحد فراعنتها بكل تأكيد، يسجل الآن ويتقدم بنتيجة المباراة بهدف مقابل لا شيء. 8 أهداف محمد صلاح، 8 أهداف في بطولة الدوري، يعني يتعادل مع تيمو بوكي ويتعادل مع رحيم ستيرلينج. شوف الكرة بالقدم اليسرى. يا سلام. لا يملك بين فوستر في اللقطة الماضية إلا أن يكون متفرجا. حالة من حالنا احنا المتابعين، حالة من حال الموجودين في المدرج. صرخة تعني تماما بأن فرحة الانتصار قد تأتي باللقب الأول في تاريخ هذا الطفل على مستوى يعني الحضور. ليفربول نعلم تماما بأنه افتقد إلى بطولة الدوري منذ بدء عهده الجديد على مستوى البريمير ليج. اليوم يقترب أكثر فأكثر ليكون بطلا منتظرا بعد غياب سنوات وسنوات تعاد فيها بالرغم من تحقيقه للألقاب
بالرغم من وصوله إلى منافسات دوري الأبطال، لقب 2005، نهائي 2007، نهائي 2018، لقب 2019، السوبر الأوروبي، البطولات المحلية الأخرى، لكن من 90 وبطولة الدوري تغيب عن ليفربول الذي يبحث عن تحقيق الإنجاز الغائب، مسجلا أول ألقابه على مستوى البريمير ليج. قبل ذلك بكل تأكيد سيبحث عن أول ألقابه على مستوى بطولة كأس العالم للأندية، وهو الفريق المرشح بكل تأكيد لتحقيق اللقب، بالرغم من أن يورجن كلوب صرح بأن صعوبة البطولة تكمن في أننا سنواجه فرق لا نعرفها. واتفورد يعرفها تماما، أندية البريمير ليج يعرفها، أندية أوروبا يعرفها. اللي ما يعرفها أنه ممكن يلعب ضد مونتيري أو السد في الدور نصف النهائي، ثم بعد ذلك ينتظر الفائز من مواجهة نادي فلامينغو البرازيلي مع الفائز من الترجي والهلال، اللي بالمناسبة مباراتهم تلعب في مثل هذا التوقيت في العاصمة القطرية الدوحة في الدور نصف النهائي. الفائز راح يلعب مع فلامينغو، الفائز بعد ذلك راح يصل إلى المباراة النهائية كما ذكرت، والمرشح إليها فريق ليفربول. كرة إلى خارج أرضية ملعب رمية تماس الآن. وعفوا الهلال الساعة 5 مباراته مع الترجي التونسي. الهلال والترجي التونسي في نسخة سيتواجد فيها بحول الله 3 أندية عربية. كرة عرضية ملعوبة خطيرة، وصلت لا زالت مستمرة، لا زالت قائمة. لا إسماعيل السار كان ممكن أن يسجل التعادل، لكن مرة أخرى أليسون بيكر يتصدى في التوقيت المناسب، والكرة بعد ذلك إلى خارج أرضية ملعب. هذه المحاولة الماضية مرت توغل بشكل مثالي جدا. بيكر يتصدى في يا إسماعيل، يا إسماعيل السار. إسماعيل السار لم يتعامل مع الكرة بالشكل المطلوب، وبالتالي وصلت إلى خارج أرضية الملعب. ركلة مرمى عادت من جديد لمصلحة ليفربول. كرة أمامية من هندرسون، تغطية وإبعاد، لا زالت مستمرة، لا زالت قائمة. وصلت إلى روبرتو فيرمينو، لكن أيضا تدخل من كاباسيلي في المكان المناسب، يتدخل من أمام روبرتو فيرمينو، يبعد الكرة والخطر. عادت مرتدة، ديلوفو يتقدم. ديلوفو لنا إمكانيات حقيقة يجب أن من خلالها أن يصل إلى نادي آخر في البريمير ليج خارج أندية البريمير ليج مع الأندية الأوروبية الكبرى. إمكانياته تسمح له بأن يتواجد مع نادي أكبر من نادي واتفورد. نعلم بأن هذا الرجل كانت له تجربة أيضا في الدوري الإيطالي مع الميلان في فترة من الفترات. جيرار ديلوفو الذي بدأ أيضا مشواره مع برشلونة، لعب لأشبيليا في فترة من الفترات، أيضا عاد للبارسا في الموسم قبل الماضي قبل أن يعود مرة أخرى معارا إلى نادي واتفورد، ويستمر معه من خلال منافسات الموسم الماضي والموسم الحالي على التوالي. لاعب الذي مثل منتخب بلاده في اسبانيا في 4 مباريات دوليه. هذا جيرار ديلوفو صاحب 25 سنه. كره تصل بها محاوله اماميه الى ساديو ماني داخل منطقه الجزاء، ابعدت من امام ماني. خطيرة جدا الكرة الماضية، صناعة من محمد صلاح في رد الدين لمانيه، لكن مانيه في اللقطة الماضية تاول، لكن كرة أبعدت ووصلت بعد ذلك في الجانب المقابل مرتدة لمصلحة واتفورد إلى خارج أرضية الملعب. كرة إلى رمية تماس، هذه كرة من أليسون، حضور بشكل مميز جدا من محمد صلاح، استلام بشكل رائع، تمريرة بشكل 4. ماني مر تقدم، لكن التغطية جاءت من كاباسيلي في المكان المناسب. كرة تصل إلى جيمس ميلنر الآن. ميلنر يبحث عن التقدم، يسقط في أرضية الميدان، صافرة موجودة وخطأ لمصلحة ليفربول. إسماعيل السار، الكرة تلعب بشكل سريع، وصلت إلى فينالدوم، وابعدت الكرة من أمام الألماني أو الهولندي عفوا
وصلت إلى صافرة وخطأ لمصلحة واتفورد. آخر دقائق شوط المباراة الأول، انتظار معرفة الثواني والدقائق المحتسبة كوقت بدل ضايع من قبل حكم المواجهة الإنجليزي أندري مارينر، حكم الدولي الإنجليزي صاحب 48 سنة، الرجل الذي كما ذكرت يمتلك خبرة كبيرة جدا ويقود اليوم المباراة رقم 319 في منافسات بطولة الدوري الإنجليزي لكرة القدم. رمية تماس ملعوبة جاءت عن طريق اللاعب ماريا با الجامايكي، أبعدت بعد ذلك بل واصطدمت، تحولت إلى رمية تماس لليفربول. يبدو بأن هنالك دقيقة وحيدة أعتقد، لا أكثر من ذلك. نعم هي كذلك، دقيقة وحيدة ستضاف كوقت بدل ضايع على أحداث شوط المباراة الأول. كرة بمحاولة أمامية ملعوبة، وصلت رأسية من محمد صلاح إلى ساديو ماني، طالت على السنغالي إلى خارج أرضية الميدان. الكرة إلى رمية تماس. الآن رمية تماس، انتهى الوقت الأصلي، نلعب في لحظات الوقت بدل الضايع من أحداث هذه المواجهة. مشاهدينا متابعي قنوات بين سبورتس أينما كنتم في افتتاح مباريات الجولة 17، وليفربول يتقدم بهدف وحيد عن طريق اللاعب محمد صلاح. تعود المحاولة بعد ذلك، وصلت إلى إندرسون. آخر محاولات شوط المباراة الأول، لمسة تصل إلى جو غوميز في الجهة اليسرى، فيرجيل فان دايك إلى غوميز أمامية في دائرة المنتصف عن طريق البرازيلي روبرتو فيرمينو، ينتظر انطلاق الصافرة أندري مارينر. يبدو نعم كذلك شوط المباراة الأول ينتهي بهدف مقابل لا شيء عن طريق اللاعب محمد صلاح، مع التمريرة جاءت من ساديو ماني ليتقدم ليفربول بهدف مقابل لا شيء. ننتظر ما الذي ممكن أن يحدث في شوط المباراة الثاني إلى أن يحين الموعد. صوت والصورة إلى استديوهاتنا في الدوحة مع الزميل أيمن جادة. أيمن وضيوفك لكم الكلمة، تفضل. شكرا لزميل خليل البلوشي. إذن هدف مقابل لا شيء من إمضاء محمد صلاح في الدقيقة 38 من الشوط الأول، والمساعدة من ماني الثنائي الخطير. إذن في ليفربول يرجح كفة الفريق على متذيل الترتيب تجنبا لمفاجأة مرتقبة. فاصل ثم نواصل. من البرازيل تحلق عاليا وتقطع مسافات طويلة. أرسل الأموال عبر تطبيق نائل الحسابات البنكية أو نقدا حول العالم مباشرة إلى هولندا. هذا ما كان ينتظره الجمهور. الدور الثاني من كأس العالم للأندية فيفا قطر 2019. مونتري المكسيكي، السد القطري، اليوم حصريا على بي سبورتس 1. غدا حصريا على بي سبورتس 5. قصة العصر وحكاية الزمان. برشلونة، ريال مدريد، الكلاسيكو. الأربعاء حصريا على بي إن سبورتس.
هذه العاصمة القطرية الدوحة، وفيها سيلتقي الفريقان العربيان، الهلال السعودي بطل آسيا والترجي التونسي بطل إفريقيا، في الساعة 5 من هذه الأمسية، يعني بعد حوالي 40 دقيقة من الآن. وستكون المباراة منقولة على قنوات HD12 HD1 وبي إن سبورتس فري تو اير، يعني القناة المفتوحة. إذا هذه المباراة ستكون موجهة كهدية للجمهور العربي والجمهورين الشقيقين السعودي والتونسي على قناة بي إن المفتوحة لمشاهدة المباراة في ربع نهائي كأس العالم للأندية، حيث الفائز سيلاقي فلامينغو البرازيلي في نصف النهائي. مونتيري المكسيكي يلاقي السد القطري في الساعة 8:30، وهذه ستكون على قناة HD1 و HD12 وليس على القناة المفتوحة. إذا وجب توضيح هذه الأمسية مباراتان في ربع نهائي كأس العالم للأندية في الدوحة. الفائز مباراة مونتيري المكسيكي والسد القطري سيلاقي ليفربول يوم الأربعاء، والفائز مباراة الترجي والهلال سيلاقي فلامينغو البرازيلي يوم الثلاثاء. المباراتان في 8:30 مساء في نصف النهائي. طبعا هناك مباراة على المركز الخامس والسادس، مباراة الثالث والرابع يوم السبت، والنهائي أيضا مساء السبت القادم إن شاء الله. الآن نعود لمباراة ليفربول مع واتفورد. الشوط الأول انتهى بهدف مقابل لا شيء. نشاهد الهدف الوحيد الذي جاء، هدف جميل، هدف ملعوب، كانت هجمة، كانت ركنية لمصلحة فريق واتفورد، ولكن ليفربول يجيد الارتداد الهجومي. تصل الكرة لماني عند منتصف الملعب، يقدمها إلى زميله وصديقه محمد صلاح الذي بمهارته المميزة يحرز هدفا في المقص الأيسر من مرمى واتفورد، محرزا هدف الأسبقية لمصلحة ليفربول. نبدأ أولا بالهدف، هدف جميل، هدف ملعوب، نموذج للهجمة المرتدة، تمريرة من ماني إلى صلاح إلى الشباك بمهارة عالية. نعم، القوة اللي يمتلكها ليفربول في التحول والسرعة الموجودة والمهارة وسرعة الانتقال بالنسبة للفريق، لديه ثلاثي في الجانب الهجومي سريع جدا في التحول. بداية الهجمة والتمريرة فيرمينو أنا أشوفها فيها مهارة كبيرة جدا، وفيها أداء رائع وراقي من فيرمينو، كيفية التمرير. نعم. يعني هي تمرير للخلف، لكن هو مكتشف المنطقة. نعم. وعارف أن السرعة الموجودة. ماني لو تأخر في لمسة ممكن صلاح يكون في موقف أوفسايد، ويعطي أيضا مجال للقادم من الخلف بالنسبة للدفاع لفريق واتفورد. هدف رائع في مهارة كبيرة لصلاح أيضا بالقدم اليمنى. نعم. هدف أيضا في القدم اليمنى، يمين صلاح متحسنه في الأخيرة، آخر هدفين له باليمنى. ممتاز التطور لصلاح. نعم. يعني فيها مهارة، فيها سرعة، فيها أيضا حسن تصرف وسرعة اتخاذ القرار داخل منطقة الجزاء، فيها أيضا استخدام القدم اليمنى، وهذا الشيء المهم بالنسبة لصلاح. لكن تدخل من سار، يعني سار قاطع مسافة يمكن 50 إلى 60 متر، كان تدخل سلبي بالنسبة لسار. يعني ماني عارف شلون تدخل لاعب في وسط الملعب أنت كلاعب، والكرة كانت نوعا ما بعيدة على صلاح. يعني صلاح كان أسرع، لكنها كانت ممكن لسار التدخل. في مباراة أو في شوط أمام فريق مثل ليفربول، ليس كل مرة تسنح لك الفرصة ممكن تسجل، ليس كل مرة تسنح لك الفرصة أنك تتقدم على ليفربول، وبالتالي تعاقب بهذه الطريقة. واتفورد كان خطر. نعم. واتفورد كان قريب التسجيل، واتفورد كان في بعض الهجمات 3 إلى 4 هجمات كان قريب من منطقة الجزاء، وكان خطر في أكثر من مناسبة. التغيير اللي حصل في الجانب الدفاعي ميلنر وغوميز أثر على الجانب الدفاعي، التنظيم الدفاعي والقوة الدفاعية اللي يمتلكها فريق ليفربول. لما نتكلم عن غياب لوفرين وأيضا وجود روبرتسون على دكة الاحتياط، هذا عامل أيضا نوعا ما غير متوازن في الجانب الدفاعي، وبالتالي ظهرت الخطورة بالنسبة لواتفورد. ليس كل مرة تأتي لك الفرصة. نعم. بأنك تواجه فريق ليفربول وتواجه المرمى في أكثر من مناسبة، لذلك إن لم تسجل، إن لم تستغل هذه الفرص سوف تعاقب. أداء جيد أنا أشوف واتفورد في الشوط الأول. نعم. تنظيم دفاعي جيد، اعتماد على الهجمات المرتدة، اعتماد على الأخطاء اللي يقع فيها فريق ودفاع فريق ليفربول، لكن ليس كل مرة تأتي لك فرصة. نعم. وبالتالي لم يستغل هذه الفرص التي سنحت للفريق. كان يحتاج لاعب صاحب جودة عالية، صاحب كواليتي، وهذا غير موجود. يعني نعم. إذا كان ديني رأس الحربة ليس صاحب جودة عالية، لا يلام فيه. نعم. لا يلام فيه فريق واتفورد. أيضا نايجل بيرسون مدرب الفريق لا يلام، لأن هذه الأدوات المتاحة بالنسبة له. لكن لكن تحسن ملحوظ. يعني رغم ال 79% استحواذ، رغم 3 أضعاف التمريرات من ليفربول، رغم أنه يلعب على أرضه المتصدر، 4 تسديدات لكل فريق على المرمى. نعم، وشخصية مختلفة. شوف مثل هذه الهجمة، يعني ديكوري لو واحد غيره، واحد جودة عالية ولاعب صاحب إمكانيات، هذا ممكن تكون هدف تقدم لفريق واتفورد. لكن بصورة عامة شخصية مختلفة، شخصية جيدة بالنسبة للفريق، بالنسبة لفريق واتفورد أمام
فريق يعني هل نستطيع نقول ان بصمه نيجل بيرسون ظهرت من اول مره على كنوع جانب ذهني وجانب نفسي وجانب معنوي الفريق مختلف، في تحسن، وهناك في تنظيم، هناك في احساس وشعور في المسؤوليه، لان تغيير 3 مدربين يعني هذا المدرب الثالث في هذا الموسم. لم يكن يعني المشكله من اللاعبين اكيد يعني واضحه راح تكون من عناصر موجوده، وبالتالي هذه التغييرات اصبحت ممتازه ونوعا ما شكل فريق مختلف. نعم كابتن هيثم، انا كنت استمع للتعليق الانجليزي على الشوط الاول، فالمعلق وصف الهدف، قال الهدف تدخل فيه ثلاثي ليفربول وانهاه صلاح باسلوب على مستوى عالمي. طبعا وورد كلاس بلاير بالضبط. يعني ظاهرتان في اول 45 دقيقه، الظاهره الاولى اول 30 دقيقه لن تستطيع ان تصدق ان دي مباراه بين المتصدر والمتزايد، بين رقم 1 ورقم 20 الاثنين ايكوال، وان كان واتفورد هو الافضل صح او الاخطر على الاقل دكتور طارق فعلا، لان ليفربول مش متعود ان حد يضغط عليه، هو اللي بيعمل ضغط عالي على كل الفرق، وخصوصا حد يتجرأ عليه في ملعبه، خصوصا اذا كان متزايد الترتيب. نايجل بيرسون الحقيقه عمل ضغط عالي على فريق ليفربول، وقدر ان هو يستخلص الكره في مناطق مؤثره ويشكل خطوره على مرمى الحارس أليسون. الهدف طبعا مشاركه بين ثلاثي، اولا تشتيت من جوميز عشان الكره كانت ضربه ركنيه، ثم مهاره من فيرمينيو، وايضا مهاره من ساديو ماني. اما بالنسبه لصلاح، فلو كنا بنتكلم عن ان صلاح ارقامه قلت او اهدافه قلت، يكفيه تطورا القدم اليمنى وما حدث في اخر مباراتين تحديدا وما فعله صلاح. انا اشول دكتور طارق، اشول صعب لعيب اشول يلعب كره زي دي بليسنج بالاتقان ده. مش ممكن تصدق ان صلاح واستخدم اليسار في المراوغه وتغيير القدم اليسرى، مش ممكن تصدق ان هو لاعب اشول يسجل الكره بالجمال ده. الكره على قدمه اليسرى هو حطها لليمنى على عكس عادته بالظبط. المراوغه كمان رائعه لكيكو، ولكن هي طولت شويه لدرجه ان احنا تصورنا فعلا ان اسماعيل صار هيقطعها، ولكن اسماعيل صار مهاجم ما عندوش الملكه بتاعت الدفاع ده. لو اي مدافع كان ممكن ينزل ياخد صلاح بالكوره، ولكن حظه كويس ان هو ما عندوش الملكه بتاعت الدفاع، عشان كده صلاح سجل هدف من اروع ما يمكن، واعتقد هدف ممكن ياخد اجمل هدف في هذا الشهر. اذا اخر اهداف صلاح طبعا الشهر الماضي دي بروين اخذ جائزه افضل هدف على نيوكاسل، لكن طبعا اهداف صلاح الاخيره اصبحت رائعه وبالقدم اليمنى. فعلها امام سالزبورغ بطريقه فنيه، اليوم فعلها ايضا بطريقه جميله امام واتفورد وباسلوب مختلف. الى فاصل ثم نواصل. الدوري الفرنسي. اليوم حصريا على قنوات بي إن سبورتس. غدا حصريا على بي سبورت 6. كأس الرابطة الفرنسية. الثلاثاء حصريا على بي سبورت 6. الأربعاء حصريا على بي سبورت 6. الدوري الإنجليزي الممتاز. أرسنال، مانشستر سيتي، غدا حصريا على قنوات بي سبورتس. إذا في العاصمة القطرية الدوحة كأس العالم للأندية تتواصل في الدور ربع النهائي الخامس من هذه الأمسية. الهلال السعودي بطل آسيا، الترجي التونسي بطل إفريقيا في ربع النهائي الأول على HD1 HD12 والقناة المفتوحة. في 8:30 أيضا اليوم في ملعب السد في الدوحة مونتير المكسيكي مع السد القطري، أيضا ربع نهائي كأس العالم للأندية على HD1 HD12.
بالتوفيق للفرق العربية. أكيد مباراة الهلال والترجي ستقدم لنا فريقا عربيا إلى نصف النهائي، وإذا نجح السد في أن يفعلها ويفوز على مونتيري المكسيكي سيكون طرفا نصف النهائي لكأس العالم للأندية عربيان في مواجهة فلامينغو البرازيلي وليفربول الإنجليزي. الآن دكتور طارق، ماذا تنتظر في الشوط الثاني من واتفورد ومن ليفربول؟ الآن واتفورد عنده خيارين. الخيار الأول هو الإبقاء واعتماد على الهجمات المرتدة، والخيار الثاني وهو الأصعب واللي ممكن يسبب مشاكل بالنسبة للفريق هو الانتقال من ثلث الوسط إلى الثلث الهجومي والعمل في ملعب فريق ليفربول الاستفادة من الأخطاء اللي يقع فيها دفاع ليفربول. لكن هذه فيها مجازفة أعتقد من نايجل، ما أتوقع راح تكون مجازفة في وقت مبكر. ممكن نتكلم على ال20 دقيقة الأخيرة إن استمرت النتيجة بهذه الطريقة. في المقابل ليفربول يريد أيضا إراحة بعض اللاعبين، يريد أن يسجل أكثر من هدف في الشوط الثاني لإراحة بعض اللاعبين والتفكير في المباراة القادمة. نعم، إذا ليفربول بانتظار هدف ثاني مبدئيا كيبدأ ربما بإراحة اللاعبين استعدادا لرحلة الدوحة. فعلا، ولكن واضح غياب روبرتسون عن جبهه اليسرى مأثره في الناحيه الهجوميه ومأثره ايضا من الناحيه الدفاعيه، لان واتفورد الحقيقه ونايجل استغلوا الناحيه اليمنى لواتفورد اللي هي اليسرى اللي فيها جيمس ميلنر بشكل رائع جدا. معظم الهجمات جيمس ميلنر كتر خيره، يعني هو مش ظهير بالضبط، هو لاعب احيانا كظهير، ولاعب جوكر وعنده مرونه تكتيكيه، ولكن اولا مش اشول، كل ما الكره تجيله بيعدلها على القدم اليمنى. ثانيا في الكفرنج والتغطيه مش ظابط مع جوميز ومع فان دايك، عشان كده واتفورد كان اميز في اول 30 دقيقه الى ان جاء هدف صلاح اللي في وجهه نظري من اجمل الاهداف اللي شفتها له في الفتره الاخيره. نعم، إذا الفريقان إلى أرضية ملعب أنفيلد. ليفربول متقدم بهدف مقابل لا شيء بإمضاء محمد صلاح في الدقيقة 38 إلى الشوط الثاني. والتعليق لزميل خليل البوشي، تفضل. شكرا للزميل أيمن جادة، شكرا لضيوفك الكرام محللين الدوري الإنجليزي، والشكر أيضا لمشاهدي قنوات بي إن سبورتس في كل مكان على مواصلة مشاهدتهم لتغطياتنا حول العالم على مستوى مختلف البطولات. البريمير ليج أحد هذه البطولات الخمس الكبرى على شاشة قنوات بي إن سبورتس، بالإضافة إلى أن أيضا في هذا التوقيت تلعب مباريات، أو في هذه الأيام تلعب مباريات بطولة كأس العالم للأندية المقامة في الدوحة، والتي سيسافر لها ليفربول بحول الله صباح الغد من أجل أول مبارياته يوم الأربعاء القادم كما ذكرت، بانتظار الفائز من السد ومونتيري المكسيكي. بداية شوط المباراة الثاني بصافرة من أندري مارينر حكم المواجهة صاحب 48 سنة، الذي يعطي صافرة بداية أحداث شوط المباراة الثاني. ليفربول واتفورد شوط أول انتهى بهدف مقابل لا شيء عن طريق اللاعب محمد صلاح، سجل في الدقيقة رقم 38 بصناعة من ساديو ماني. استمرت الأمور بعد ذلك إلى بداية شوط المباراة الثاني الآن من دون أي تبديلات. يبدأ نيجل بيرسون الإنجليزي صاحب 56 سنة مدرب واتفورد الجديد. المباراة بنفس الأسماء التي بدأت شوط المباراة الأول، بيل فوستر في حراسة المرمى، كاباسيلي كاتكارت، ماريا با في الجهة اليمنى، كيكو فيمينا في الجهة اليسرى، أمامهم كابوي ودوكوري، ويل هيوز، ديلوف، وإسماعيل السار، واللاعب والقائد المهاجم ديني. في الجانب المقابل أليسون بيكر في حراسة مرمى ليفربول، فان دايك، جوميز، أرنولد في اليمين، وجيمس ميلنر في الجهة اليسرى، أمامهم فينالدون، هندرسون، ومن ثم الثلاثي فيرمينو، شاكيري، ساديو ماني. وفي المقدمة اللاعب اللي هو صاحب هدف في المباراة الوحيد، والحديث عن محمد صلاح. ينطلق شوط المباراة الثاني، هذه الركنية الخامسة في اللقاء الثالثة لأصحاب الدار هنا في أنفيلد. الفريق الذي يواصل انتصارات، الانتصار راح يكون 16 على التوالي، المباراة رقم 49 من دون أي خسارة في بطولات الدوري. كرة محاولة أمامية ملعوبة من ركلة ركنية، وبعدت اللقطة الماضية، عادت في الجانب المقابل مرتدة لمصلحة الفريق الضيف الآن عن طريق إسماعيل السار. إسماعيل السار لكن أيضا في التوقيت المناسب جو جوميز يتدخل في التوقيت المناسب، يبعد الكرة والمحاولة الماضية ويستعيد الكرة مرة أخرى. ليفربول محظوظ يعني باللاعب اللي يلعب جوار فان دايك.
اللي يلعب بجوار فان دايك. لوفرن مرة، ماتب في مرة، جو جوميز في مرة، وجو جوميز أيضا ممكن أن يلعب كظهير، وبالتالي وضعية الغيابات بالنسبة للشريك فان دايك لا تبدو بذلك الهاجس الكبير الذي يؤرق المدرب يورجن كلوب، اللي بالمناسبة تم تجديد عقده لسنتين إضافيتين ليصل إلى 2024. المدرب يورجن كلوب الألماني مع ليفربول، يعني بالأمس تبادلت يعني الأحاسيس في بالنسبة لجماهير ومحبين أو لسكان أيضا مدينة ليفربول. عموما كرة بمحاولة في منطقة الجزاء خطيرة جدا، لكن أليسون في المكان المناسب يتصدى للمحاولات الماضية خطيرة لمصلحة واتفورد، وبعدت لا زالت مستمرة، وصلت إلى هيوز، خطيرة الكرة لا زالت قائمة، غوميز يتدخل في التوقيت المناسب، عادت في الجانب المقابل مرتدة، الثلاثي الموجود في المقدمة دائما وأبدا، كرة بأقدام ساديو ماني إلى محمد صلاح إلى من بالكعب إلى ماني، وبعدت عادت مرة أخرى يسدد، لكن اصطدمت في كاباسيلي، افضل لاعبين واتفورد في شوط المباراة الاول كاباسيلي. هذه الكرة، هذه المحاولة من ساديو ماني الى محمد صلاح، حاول محمد صلاح بالكعب لكن عادت الكرة بعد ذلك واصطدمت في كاباسيلي، تحولت الى خارج ارضية الملعب، وصلت الى ركلة ركنية. هذه الخطيرة من اسماعيل لسار في اللقطة الماضية، تصدي بغاية الروعة يأتي عن طريق الحارس البرازيلي أليسون. تعود المحاولة من جديد، لمسة إلى محمد صلاح بالكعب، لا زالت مستمرة إلى صلاح مرة أخرى، عرضية داخل منطقة الجزاء لكن أيضا تغطية وإبعاد. تعود المحاولة من جديد، وصلت عن طريق جو جوميز، تغيير كامل اتجاه اللاعب في الجانب المقابل شاكيري، يستعيد المحاولة للفريق ليفربول، عادت من جديد لشاكيري، عرضية رأسية، لا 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 لا، ساديو ماني في المكان المناسب، السنغالي يضرب الكرة في الشباك ويعلن عن ثاني أهداف في ليفربول بصناعة شاكيري، وبراسية تأتي من ساديو ماني في شباك بين فوستر. هذه المحاولة، هذه الراسية، هذه الكرة قد يعود إلى تقنية الفيديو ويعلن عن حالة التسلل على السنغالي ساديو ماني. هذه المحاولة الماضية لكن راسية في غاية الروعة، مميز خلال الفترة الماضية ساديو ماني من خلال الكرات الراسية، ويسجل الآن هذه المحاولة. هذه الكرة لا وجود فيها للتسلل، حتى هذه اللحظة يعتمد إذن هدف في المباراة، وبالتالي ثاني لمصلحة ليفربول، وبراسية عن طريق ساديو ماني، براسية الكتف جت على كتف ساديو ماني. هذه التقنية اللي موجودة، يا الله، سنتيمترات قليلة جدا، مليمترات قد تكون حاسمة في عالم كرة القدم، وقد تكون حاسمة أيضا بعيدا في نفس العالم، لكن أيضا بمن يتابع ويعتمد إذن أو لا. ردة الفعل تأتي ركلة حرة غير مباشرة، تسلل، يلغى الهدف. ساديو ماني يطلب من الجماهير مواصلة التشجيع، لا ضرر في ذلك، سيعود مرة أخرى وسيسجل هكذا بلسان حاله أو بإيحاته أو بإشاراته للجماهير، لا تقلقوا، سنعود ونسجل هدف آخر. الراية تأتي أو القرار يأتي من تقنية الفيديو، ويلغى هدف ساديو ماني، وبالتالي تستمر الأمور بواحد مقابل لا شيء لمصلحة ليفربول عن طريق محمد صلاح بعد إلغاء هدف ساديو ماني. تستمر بهذه النتيجة حتى الدقيقة رقم 7 مع شوط المباراة الثاني. كرة لمصلحة ليفربول الآن، حتى وأن ألغي الهدف معنويا الأمر سيكون بشكل إيجابي بالنسبة لليفربول في أرضية الميدان لمقدرتهم على الوصول إلى المرمى وزيارة شباك فوستر مرة أخرى. كرة تصل عن طريق جو جوميز يبحث عن التقدم أمامية، المحاولة وصلت إلى محمد صلاح، ينطلق من الجهات اليمنى. محمد صلاح سجل 7 أهداف في شباك واتفورد، 7 عنده في توتنهام
7 في بورنموث، أكثر الأندية التي سجل فيها تاريخيا على مستوى كرة القدم الإنجليزية، وحتى على مستوى تجاربه السابقة سواء في النمسا أو حتى بعد ذلك في إيطاليا، وقبل ذلك أيضا بدايات التي كانت على مستوى كرة القدم المصرية. اليوم يسجل 7 أهداف في مرمى واتفورد. محمد صلاح يصل إلى هدف رقم 8 في بطولة الدوري، وليواصل تألقه في الفترة الأخيرة بعد أن كان قد سجل في الجولة الماضية في مرمى بورنموث. الكتف ساديو ماني هو اللي كان متسلل، اليد لا تحتسب على مستوى التسلل. الكتف نعم، لأن بإمكان اللاعب أن يسجل هدفا بكتفه، لذلك يأتي القرار بوجود التسلل. ردة الفعل هذه راحت، عادت من جديد كرة. أوه يا أليسون بيكر في اللحظة التي كنا نشاهد فيها ردة فعل يورجن كلوب وجماهير أنفيلد. يأتي أليسون ليؤكد مرة أخرى قيمته الكبيرة، يمنع هدف للإسباني ديولوفو، يمنع هدف ديولوفو. هذه الكرة، هذه المحاولة ملعوبة الكرة الماضية خطيرة، وصلت إلى ديولوفو، تقدم لعب كرة، لكن بيكر في المكان المناسب. أليسون يتصدى ويمنع واتفورد من أول أهداف اللقاء، كما فعل ذلك يبدو للمرة الثالثة هنا في شوط المباراة الأول وشوط المباراة الثاني، وصولا عند الدقيقة 9. يدين ليفربول بالفضل حتى هذه اللحظة لأليسون على نتيجة المباراة. تعود في الجانب المقابل مرتدة لمصلحة أصحاب الدار. فينالدوم يبحث عن مساندة، يجد من ربما في الجهة اليسرى ساديو ماني. نعم كذلك وصلت إلى الدولية السنغالي، تغيير كامل لاتجاه اللعب لم تكن بالشكل المطلوب. عادت مرتدة لمصلحة واتفورد، وصلت إلى ديولوفو في الجهة اليسرى، يتقدم الآن تغطية عن طريق جيمس ميلنر أو هذا القائد هندرسون. جوردان أمام ديولوفو محاولة المرور، التغطية تأتي والمساندة من فيرمينو، العودة إلى كيكو فيمينا، اللمسة إلى اللاعب كارت، المحاولة إلى حارس المرمى من فوستر من أجل بداية جديدة، من أجل كرة جديدة، من أجل أمل جديد، من أجل وصول آخر، من أجل محاولة، من أجل نقطة، من أجل مفاجأة. يبحث واتفورد في أرضية أنفيلد، لا يرمي المنديل ولا يستسلم، لكنه لا زال ثابتا صامدا حاضرا هنا في ملعب المباراة ليثبت فعليا بأن الأوضاع تغيرت مع المدرب نيجل بيرسون. الأمور ليست كما كانت مع كيكي فلوريس، ليست كما كانت مع غارسيا، برغم من أن غارسيا قدم موسم رائع جدا مع نادي واتفورد في الموسم الماضي كما ذكرت، وصنع يعني الإنجاز أو المركز الأفضل له في عهد البريمير ليج. كرة إلى الصافرة موجودة وخطأ، محاولة من ديولوفو أمامية لكن عند حارس المرمى أليسون بيكر سيطر على كورته بالشكل المطلوب. روبرتو فيرمينو، كرة تصل إلى فينالدوم، فان دايك، تغيير لاتجاه اللعب، محاولة عند تشيردان شاكيري، أبعدت من أمامه إلى خارج أرضية ميدان رمي التماس، وصلت إلى محمد صلاح. تعود الكرة مرة أخرى، عرضية في منطقة الجزاء لا زالت مستمرة، وصلت إلى فينالدوم، تصدي وإبعاد جيد واتفورد جيد. وذكر الإخوان في الاستوديو التحليلي بأن النصف ساعة الأولى ما كانت تشعرك أبدا بأن المباراة ما بين متصدر جدول الترتيب ومتذيل جدول الترتيب، والآن بعد 11 دقيقة أيضا منذ بداية شوط المباراة الثاني لا تستشعر ذلك، ما تحس بأن المباراة ما بين صاحب مركز أخير وصاحب مركز أول، وما بين مين؟ ليفربول فريق الذي استعصى على الكل منذ فترة طويلة، والفريق الذي قدم أداء كبيرا جدا خلال الفترة الماضية، والفريق الذي أصبح الآن يعني فريق من الصعب جدا أن يقهر على ميدانه خارج أرضية ملعبه، الفريق الذي لم يخسر وهو وحيدا ما بين أندية الدوريات الخمس الكبرى على مستوى المنافسة في بطولة الدوري، يواصل حضوره بشكل مميز. نعم يتقدم حتى هذه اللحظة، لكن في الجانب المقابل يجب أن تكون التحية حاضرة
لفريق واتفورد صاحب المركز الأخير في بطولة الدوري. صافرة وخطأ لمصلحة ليفربول. قلت المشاعر يعني امتزجت ليلة البارحة. نعلم تماما وممكن الكثير لا يعلم بأن معظم سكان ليفربول، سكان المدينة، بالنسبة لهم خسارة حزب العمال ليلة البارحة في الانتخابات البريطانية كان خبرا سيئا جدا بالنسبة لمعظم سكان ليفربول. معظم سكان ليفربول حكم أن معظم سكان المدينة مع الحزب، لكن تبدلت الأمور وتغيرت للنصف الآخر من سكان المدينة بحكم مشجعي ليفربول تلقوا خبرا سارا بتجديد عقد المدرب يورجن كلوب، وكذلك أيضا يعني نية النادي في انتدابات شتوية أبرزها ربما الحديث عن اللاعب الياباني ميناموتو من نادي ريد بول سالزبورغ، الرجل الذي قدم أداء مميزا على مستوى منافسات بطولة دوري أبطال أوروبا في هذه النسخة، بالرغم من أن الحظ لم يكن حليفا لريد بول سالزبورغ الذي ودع المنافسات من دوري المجموعات. شاهدنا قصة هدف في المباراة الأول والوحيد حتى هذه اللحظة. هذا محمد صلاح 64 هدف بعد 100 مباراة، 101 63 هدف بعد 100 مباراة. 64 أجويرو سجل 64 هدف بعد 100 مباراة. مستر روي 68 هدف بعد 100 مباراة. ألان شيرر هو أسرع لاعب أو أكثر اللاعبين تسجيلا للأهداف في أول 100 مباراة على مستوى البريمير ليج، إذ أنه سجل 79 هدف بعد 100 مباراة، وهو رقم كبير جدا بالنسبة للاعب والهداف التاريخي لبطولة الدوري الإنجليزي الممتاز ألان شيرر الدولي الإنجليزي السابق. 79 هدف بعد 100 مباراة. صلاح لو استمر بهذه الوضعية بهذه الكيفية بهذه الطريقة بهذا المعدل ممكن أن يصل إلى أرقام مميزة جدا بعد 150 مباراة، طبعا في حال استمرارية مع ليفربول. ولا يشك مشجعا لليفربول في الفترة الحالية بأن صلاح قد يغادر النادي خلال موسمين قادمين. كرة بمحاولة أمامية تأتي، طالت على ديني، سهلة عند حارس المرمى أليسون بيكر. فينالدوم الدولي الهولندي يترك أرضية الميدان كتبديل أول حاضر بالنسبة للمدرب يورجن كلوب. كرة المحاولة ملعوبة في الجهة اليسرى، انطلاق اسماعيل يسار يسقط في أرضية ملعب حكم المباراة يشير باستمرارية اللعب. أندري مارينر يشير باستمرارية اللعب، لا وجود للخطأ في اللقطة الماضية، وبالتالي يأتي قرار حكم المباراة بركلة مرمى. إذا فينالدوم يترك أرضية الملعب لجيمس ميلنر، وأندرسون أو روبرتسون عفوا راح ياخذ مكان ميلنر، يعود إلى مكانه الطبيعي بكل تأكيد. روبرتسون إلى مكانه الطبيعي في الجهة اليسرى. فينالدوم يترك أرضية الميدان كتبديل أول. روبرتسون يدخل، كرة تصل الآن إلى ساديو ماني بالكعب، لكن أيضا بعد ذلك تغطية دفاعية في توقيت مميز جدا وإبعاد للكرة والمحاولة إلى حارس المرمى بين فوستر. تعود الكرة من جديد لمصلحة فريق ليفربول. محاولة للريدز على أرضية ميدانهم، لا زالت المواجهة بهدف في المباراة الوحيد المسجل حتى هذه اللحظة. كرة بمحاولة تأتي الآن، لمسة لمصلحة ساديو ماني، لكن أيضا الكرة إلى خارج أرضية الملعب. ركلة ركنية لفريق ليفربول، ركلة ركنية لليفربول على يمين حارس واتفورد بين فوستر. المباراة التي تصل إلى الدقائق 29 الأخيرة قبل نهاية أحداثها مستمرة بهدف في المباراة المسجل عن طريق اللاعب محمد صلاح. كرة إلى خارج أرضية الملعب، وصلت إلى ركلة ركنية أو ركلة مرمى عند بين فوستر. كرة إلى خارج أرضية الملعب، وصلت إلى ركلة ركنية أو ركلة الملعب، وصلت إلى ركلة ركنية أو ركلة مرمى عند بين فوستر.